اذا الحصه ديال اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا فيها التحويلات الاعتياديه ترانسفورماسيون روماركابل، يعني الجزء الثاني ديالها، وغنخصصوا اليوم ان شاء الله في التحاكي او لا رومونتيسيون. دونك كيف ما شفنا الحصه اللي فاتت ازاحه ترانسلاسيون، اليوم ان شاء الله نشوفوا التحاكي، وابخي الفيديو الجاي ان شاء الله نشوفوا فيه الدوره، وغادي يكون اخر جزء عندنا الاعداد العقدي. اذا نبداو على بركه الله التحاكي. ناخذوا البارتي الاولى، غادي ناخذوا واحد البوان ام او البوان نسميوه مثلا اوميغا، عندها افيكس ديالها او اللحظه ديالها هو اوميغا، وغادي ناخذ واحد بوان ام، هذه هي بوان ام افيكس ديالها او اللحظه ديالها هو زد. اذا هاد جوج النقاط يكونوا لي واحد الفيكتور او لا يعرف بمتجه صافي ولا. اذا بغينا نديرو واحد الصوره او الصوره ديال هاد النقطه ام بريم، لاحظوا معايا مزيان، بالتحاكي اش الطريقه ديالو كما يلي. بحال غادي ناخذ هاد المتجهه من اوميغا حتى الام، وغادي ندير واحد النقطه ام بريم، لاحظوا غادي يكون على استقامه واحده، مثلا نحطها في هاد البلاصه غادي تكون هذه ام بريم هذا زد صافي. اذا لاحظوا معايا مزيان، فهاد المتجهه اللي تلاحظوا، لاحظوا معايا المتجهه من اوميغا حتى الام بريم، فهي تتساوي مثلا ثلاث مرات المتجهه اوميغا ام مثلا باغ اكزومبل. اذا تنقولوا في هذه الحاله ان ام بريم، لاحظوا معايا ام بريم هي صوره ام بالتحاكي اش، المركز ديالو عند واحد السونتر، يعني المركز ديالو هو هذا هو اوميغا، والنسبه ديالو هي ك، هذه ك تكون هي الطول ديال المتجه، مثلا عندنا هي ك باغ اكزومبل صافي. اذا لاحظوا معايا الا خدينا من هذه النقطه حتى لهذه النقطه، فهي تعطينا واحد المتجهه اوميغا ان بريم، لاحظوا معايا مزيان. اش تساوي في هذه الحاله؟ تتساوي لنا ك هذا غنضربوها في المتجهه اوميغا ان. اذا هذه الكتابه كيف ما تلاحظوا هي عباره عن كتابه ديال المتجهات اوميغا ان تتساوي لنا ك اوميغا ان. الا حولناها لكتابه عقديه غيكون اللحق ديال هو ان بريم هو زد بريم ناقص اللحق ديال اوميغا، لاحظتوا هو اوميغا تتساوي لنا ك عامل، دونك نديرو زد ناقص ماذا؟ ناقص اوميغا. اذا هذه الكتابه اللي حصلنا عليها تسمى بالكتابه العقديه للتحاكي اش. لاحظوا معايا التحاكي اش، دونك شكون هو المركز ديالو؟ شكون هو الاصل ديالو؟ شكون هي الصوره؟ الاصل ديالو هو دونك هي النقطه اللي كاين عندنا هنا، هي هو الاصل، والصوره اللي ولات عندنا هي ان بريم. اذا تنقولوا ان ليماج ديالو هي ان بريم زد بريم، وان الاصل ديالو هو ام زد صافي. هانتوما هذه هي ليماج صافي، وهذه هي ماذا؟ لوريجين صافي. صافينا. دونك هذا هو عباره عن كتابه، وهذه الكتابه تسمى بالكتابه العقديه للتحاكي اش. وهذا التحاكي اش شنو المميزات اللي تعطيونا عليه؟ تعطيونا على جوج ديال المعلومات، الكا اللي تتسمى النسبه ديال التحاكي او تتسمى الرابور صافي، وعندنا السونتر او المركز ديالو هو اوميغا، تتسمى المركز او السونتر ديال هذا التحاكي اش. متفقين ولا لا؟ اذا هذه هي الطريقه باش نحددوا الكتابه العقديه. نشوف دابا التمرين رقم 1 اللي تكون ان زد نقطه من المستوى العقدي، و ان بريم زد بريم صوره ان بالتحاكي اش، مركزه اوميغا 2 ناقص اي ونسبته 3. اذا الكيسيون الاولى قال لك حدد ماذا؟ الكتابه العقديه للتحاكي اش. حدد لحظه النقطه ا صوره نقطه بي 1 زائد 3 اي بالتحاكي اش. إذا soit MZ un point de plan complexe et M'Z' son image par remontée sur H de centre oméga 2 moins I et rapport 3. Déterminer l'écriture complexe de remontée sur H. Déterminer l'affixe du point A, l'image du point B d'affixe 1 plus 3I. إذا أول مرحلة كيف ما قلت لكم غادي نحاولوا نحطوا الأش هي الأولى، أش أو رمز ديال التحاكي، تنخليو
بلاصه فين غادي نكتبوا الاصل البلاصه فين نكتبوا الاصل ديالنا والصوره ليماج. دونك تنحاولوا نحطوا المعلومات اللي تعطيني هذا التحاكي. اذا دائما تكون عنده واحد الغابور يعني واحد النسبه وتكون عنده السونتر اللي هو اوميغا. اذا لتكون ام زد النقطه من المستوى العقدي ام بريم زد بريم هي الصوره ديال ام زد، يعني ام بريم زد بريم هي ليماج ديال بوان ام زد. صافي ولا؟ اذا ليماج ديال بوان زد بالتحاكي اش مركزه اوميغا. عطاونا الاوميغا شحال اللاحق ديالو هو 2 ناقص اي، النسبه ديالو هي 4 تساوي لنا ماذا؟ تساوي لنا 3. صافي ولا؟ اذا غادي نحاولوا نديروا بعدا نحولوا هذا الكتاب اللي كتبت لكم دابا لشكل المتجهات. اذا شنو غادي نديروا؟ غادي نديروا المركز المره الاولى غادي نحطوه مع ليماج، غادي نديروا اوميغا. لاحظوا معايا تنديروا اوميغا ام بريم تتساوي ليا، لاحظوا اوميغا ام بريم تنحطوا الكا هي الاولى وتنديروا اوميغا مع اوميغا ام على شكل فيكتور. صافي. اذا دائما السونتر تنكتبوه هو الاولاني، يعني تتكون ليماج ولا تتكون ماذا؟ تتكون لوريجين، بحال العكس ديال هذه تنقولوا لوريجين عاد ليماج، هذه ليماج عاد باش لوريجين، غنتصرفوا في واحد العدد. دونك غنحاولوا دابا الكتابه عقديه ليكريتور دونك كومبلكس. اذا غادي ناخذوا هذه نكتبوها هي الاولى، لاحظوا نكتبوها هي الاولى هي زد بريم ناقص اوميغا، تنحاول نحدد اللحق ديالها هذا كامل تسمى اوميغا. صافي. انا تنديرو كا عامل ماذا؟ لي ام اللي هي زد موا اوميغا. صافي. دونك ابخي تنبدا نعوض. عندنا زد بريم قلنا هي ليماج، اوميغا هي السونتر، زد هي لوريجين، وكا راه هي غابور، يعني قلنا زد بريم هي الصوره، زد الاصل، عندنا دونك كا هي النسبه، واوميغا قلنا هي السونتر اولا المركز ديال هذا التحاكي. دابا غادي نبداو التعويض. لاحظوا معايا مزيان، غادي نعوضوا اوميغا بالقيمه ديالها، وغادي نعوضوا دائما هذو الكلمه غادي نعوضوا اوميغا بالقيمه ديالها وتنعوضوا كامل القيمه ديالو. غير انا تنفضل دائما تخلي زد بريم بوحدها ودي هذا الطرف الثاني علاش دير التعويض ديالك. اذا غتولي عندنا هي زد بريم تتساوي الا ديتي هذا الطرف الثاني غتولي هي كا عامل لي زد موا اوميغا زائد ماذا؟ زائد اوميغا. نبداو بالتعويض. اذا زد بريم تتساوي لنا كا شحال عطينا؟ هي 3 زد معنا باش نعوضوها اوميغا هي 2 موان اي. اتونسيون دايما التعويض بالاقواس 2 موان اي بلس 2 موان اي. نحاولو نحيدو دابا الاقواس عندنا، غتولي عندنا هي 3 عامل تنحيدو البوسي اللي داخل غتولي هي زد موان 2 بلس موان مع الموان هي بلس اي بلس نحيدو الاقواس هنا هي 2 موان اي. دونك شحال صارت؟ غتولي هي 3. يلا نشوف 3 في زائد هي 3 زد، 3 ناقص 2 هي ناقص 6، 3 في اي هي بلس 3 اي بلس 2 موان. دابا الا سامبليفينا غتولي زد بريم تساوي 3 زد ناقص 6 مع 2 هي ناقص 4، 3 اي مع ناقص اي هي زائد 2. وحنا لقينا الكتابه ديالها. صافي اتفقنا. دونك هاد الكتابه اللي صرنا عليها تتسمى بالكتابه العقديه ولا الكريتور كومبلكس ديال دونك ديال التحاكي. نشوفوا دابا الكاستيون الثانيه. الكاستيون الثانيه قال ديتيرميني او حدد ا فيكس، يعني لاحق ديال النقطه ا صوره ماذا؟ النقطه ب اللي هي 1 زائد 3 اي بالتحاكي. صافي. دونك باش نحددوا هاد الحالات كيف ما شرحت لكم غادي نحاولوا نديروا إذا السؤال الثاني غادي نحاولوا نحطوا الصيغه ديال اون ديسو. دونك نكتبوا الصيغه ديالنا نخدموا بها. اذا شكون هو ليماج وشكون هي دونك ليماج وشكون هي اوريجين اللي عطينا. دونك ليماج اللي عطينا شكون هي ليماج اللي عطينا؟ عطينا الصوره ديال دونك لارجانت قال لك دونك déterminer A fixe de point A
ليماج دو بي. دونك ا هي ليماج، دونك نحطو ا هنايا، ا فيكس ديالها هي ا، و بي ا فيكس ديالها هي بي. صافي. دونك بنفس التحدي، يعني نفس دونك لابور اللي هو 3 نفس النسبة ونفس المركز. إذا لاحظتوا معايا مزيان نبداو. إذا كيف ما شرحت لكم في التمارين ديال الإزاحة قلت لكم إلا كانوا عاطيكم كتابة جبرية تنستعانوا بها. إذا أنا نعرف نكتب كتابة جبرية على زد بريم تتساوي 3 زد ياك موان 4 بلس 2 إي. دونك هذه حتى هي عندنا هي ليماج، هذه هي افيكس ديال ليماج أو اللاحق ديال الصورة، وهذا هو اللاحق ديال لوريجين. صافي. يلا لاحظوا معايا مزيان. إذا ليماج عندنا هي ا، هنايا دونك لوريجين هو بي. غنحاولوا دابا الكتابة اللي كان فيها زد زد بريم غتولي تكتبها شكل ا تتساوي لنا 3 بي هذا موان 4 بلس 2. من بعد غادي نشوفوا هما باغي ا، دونك غادي نقلب على بي انايا، غادي نعوضوا بي بالقيمة ديالها ونحاول غير نشوف دابا تلقى الجواب ديالي. هو راه ساهل، وتقريبا هاد الجوج دائما تتحط في الامتحانات الوطنيه ديال التحاكم الدوران والازاحه، وتكون هو الجزء الاخير ديال الاعداد العقديه ودائما تيتحط. هذا هو اللي مستعمل ما صعبش. اذا نشوفوا بي عطيكم هي 1 بلس 3 اي، هي 1 بلس 3 اي. يعني نحاول نشوفوا شي 3 في 1 هي 3، 3 في 3 هي 9 اي موان 4 بلس 2 اي. دونك لقينا في الاخر ان ا تساوي 3 مع ناقص 40 ناقص 1، 9 اي مع 2 اي هي زائد 9 11، دونك 11. إذا لقينا ا هي موازن بلس 11. صافي. دونك شوفوا دابا اكزارسيس الثاني اللي منه غادي نحاولوا نحدوا بطريقه مباشره، يعني بحال نعطيكم السؤال الثاني ديريكت ونشوفوا كيفاش غادي نتعاملوا معاه في حاله اذا كان عطينا السؤال الثاني. اذا شوفوا دابا التمرين رقم 2 لتكون ا صوره النقطه ب 2 بلس اي بتحدي اش مركزه سي 1 بلس 3 اي ونسبته 2. حدد لحظه النقطه. إذا soit A d'affixe A l'image des points B2 plus I par moment dessus de centre C1 plus 3I et de rapport de déterminer affixe du point A. Donc باش نطلقوا على الافيكس ديال البوان A كيف ما شاروا لنا هنا عطاونا بطريقه مباشره. شنو غادي نديرو في الاول؟ قلت لكم غادي ناخذوا الصيغه على الشكل التالي، دائما عند بلاصه خاصه بالإيماج صافي، وهاد البلاصه خاصه بعدا بالأوريجين. صافي ولا؟ دونك تنجيو تنحطو البوان ا اللي عاطينا. دونك ا لاحظوا معايا ا هي ليماج، بي هي لوريجين، وهذا هو ديسو عاطينا جوج ديال المميزات على التحاكي. عاطينا المركز ديالو عطاونا في هذه الحاله هو السي، دونك هي 1 بلس 3 اي، وعطاونا دونك النسبه ديالو هي 2. اذا لاحظوا معايا مزيان كيفاش غادي ندير هذه الحاله. اذا اول حاجه لاحظوا باش تكون سهله باش نحطوا المعادله او لا سمحوا لي الصيغه اللي هي عباره عن متساوي بالمنتجات. لاحظوا الطريقه السهله، تنديروا السي المره اللي تنحطوه مع ا والمره الثانيه مع ما نحطوه مع بي، سهله. اذا غنديروا السي ا، هانتوما السي ا دائما تنديروا السونتر، غنديروا السي ا متجهه تتساوي لماذا؟ سي فوا بي، هانتوما السي فوا بي. لاحظتوا راه سهله. ومن بعد باش ندخلوا هذيك الطرف الثاني تندخلوا لكم تنحولوا هذا عباره عن منتجيات، يعني نحولوا على العقدات تولي ا موان سي تتساوي لنا ك عامل بي موان سي. يلا نحاولوا دابا نديروا التعويض. لاحظوا معايا مزيان ا موان سي تتساوي لنا ك عامل بي موان سي. دابا نحاولوا نديروا التعويض. الا بغينا نعوضوا غنشوفوا على السؤال هما باغيين ا، دونك دايما نخليو الايماج ونديو السي الطرف الثاني، غتولي عندنا ا تتساوي لنا ك عامل بي موان سي بلس سي. دونك نديرو دابا التعويض ا تتساوي ك شحال عطينا ك هي 2، بي شحال عطينا القيمه ديال اللاحق ديال بي هو 2 زائد ها هي 2 زائد ناقص بالنسبه للسي شحال عطينا السي هي 1 بلس 3 اي، 1 بلس 3 اي نسد هادي بلس 1 بلس 3 اي.
دابا ملي وصلت لهاد المرحله غادي نحاول دابا نوصلوا حيت الاقواس كاينين لداخل. هانتوما جوج زائد اي ناقص واحد ناقص 3 اي زائد حيت الاقواس هي واحد زائد 3. نحاول نستافد اللي فيهم داخل. هو الاول جوج عامل جوج ناقص واحد هي واحد، اي مع ناقص 3 هي موان 2 اي بلس 1 بلس 3. دونك هذه هي دابا غنشوفو نشرو هذه في هذه وهذه في هذه. دونك جوج في واحد شحال غتعطيني جوج؟ دونك كتولي جوج في واحد هي جوج، جوج ناقص جوج اي هي ناقص 4 اي. ثانيا واحد زائد 3 اي واحد زائد 3. إذا في الأخير حصلنا على جوج مع واحد هي 3 وهذه مع هذه ناقص اي. إذا لقينا الأفيكس ديال بوان أ هي 3 موان. لاحظتوا راه ساهل. نحاول نزرب شويه لأن الحساب راح طولنا فيه شحال هذا وحنا تنخدمو فيه. دونك جوج في واحد راه خدينا لي جوج دابا ناقص 4 بلس 1. دونك موان 4 بلس 3 هي موان 0 2 بلس 1 هي 3 ولقينا هي الأفيكس ديالها أو اللاحق ديالها لقينا هو 3 ناقص اي. دونك هذه الطريقه باش نحدوا دونك التحاكي. اذا نشوفوا دابا الاستنتاج البوسيبل نجبدوا اعتمادا على التحاكي. اذا من بين الاستنتاجات اللي بوسيبل التلميذ يستنتجهم بالنسبه للتحاكي او لا مونتي سو، ناخذ المثال. يعني لاحظوا معايا مزيان في هذاك المثال اللي كنت خدمت سابقا كنا خدينا اش ديال مثلا بي افيكس ديالها بي تتساوينا افيكس ديالها هي ياك، ولقينا عندها السونتر اللي هو السي افيكس ديالها هو السي وعندها واحد الرابور كا او لا دونك عندنا مركز. اذا عندنا مركز وعندنا مثال بحال اللي شفنا سابقا. انا كلشي درتو سابقا. اذا بالنسبه لهذه الحاله اللي وصلنا ليها شنو الاستنتاج اللي بوسيبل اللي تعطاني؟ شنو الاستنتاج اللي بوسيبل تعطاني في الامتحان؟ دونك لاحظوا معايا مزيان. دونك الى رجعت هانتوما ننطلق من الصيغه اللي حصلنا عليها قبيله. الى رجعت وبغيت نكتب الصيغه ديال التحاكي اعتمادا على الكتابه اللي قلت لكم قبيله، انا تندير المركز المره الاولى مع الصوره ومن بعد المركز مع الاصل. اذا عندنا سي ا ياك، دونك تنحط السي مع ا تندير في الفيكتور كتساوينا سي مع بي، سي مع بي صافي، وتدخل هنا واحد صافي تحدنا. اذا نحولوا هادشي على العقابيه غتولي عندنا ا موان سي كتساوي لنا ك عامل بي موان سي. حدنا ما عندنا مشكل. واخا غندوزو دابا المرحله الثانيه شنو هي؟ غادي ناخذ هاد بي موان سي وغندوزها لتحت. لاحظوا معايا بي موان سي غندوزها لتحت تولي عندي ا موان سي سور بي موان سي شحال كتساوينا؟ كتساوي كا. وحنا تعرفوا كا بطبيعه الحال ابارتي ا. اذا فاش فكرتنا هاد العلاقه اللي وصلت ليها ملي شديت هاد بي موان سي ودوزت الطرف الثاني، شنو العلاقه اللي فكرتني فيها هادي؟ فكرتني في ان العلاقه اللي حسنا على ا موان سي سور بي موان سي تساوي لنا ابارتي ا، فكرتنا في ان النقط مستقيميه. يعني تنجي تنقول ان ا ماذا بي و سي نقط كيفاش دايره؟ نقط مستقيميه. دونك ا بي و سي ماذا سون alignés. متفقون ولا لا؟ اذا فهي نقاط مستقيميه. وإلا لقينا هاد كا تساوي لنا جوج، لاحظوا معايا إلا لقينا هاد كا تساوي لنا جوج بمعنى أن أ موان سي سور بي موان سي لقيناها تتساوي لنا جوج. إذا شنو تعني ليا؟ أن أ موان سي تتساوي لنا بي موان سي تتساوي لنا جوج. هذه فهو تجبد منه منتصف قطعة. دونك باش نقرب لكم الصورة شوية نخلي هاد البارتي ونحاول ندوزها للطرف الثاني. تولي عندي أ موان سي تساوي 2 في موان سي. لاحظوا معايا مزيان، حولوا هذه الفيكتور غتكون هي ا بي. دونك سمحوا لي سي ا تنصبوا سي على ا تساوي 2 ماذا سي بي، بمعنى ان الفيكتور من سي حتى بي. لاحظوا معايا مزيان باش تفهموها انتم ان الفيكتور من سي حتى ا يساوي جوج مرات سي ديال بي. دونك سي
البوان سي حتى لا. شوفوا معايا ا مثلا هذه هي ا متفقين تتساوي جوج المرات سي بي. دونك سي بي خاصنا نديرو بي في هاد البلاصه لاحظتوا ولا لا؟ اذا من سي حتى ا تتساوي جوج المرات سي بي. هانتوما المره الاولى ها المره الثانيه. اذا درنا جوج المرات سي بي غادي تعطينا ماذا؟ سي ا. اذا اش تعني ليا هذه؟ تعني ليا لاحظوا معايا مزيان ان بما ان النقاط مستقيميه وعندنا سي ا تساوي جوج مرات سي بي، اذا تتعني ليا ان هذه النقطه اللي كاينه هنا شنو؟ هذه اللي عطيتكم في هذه البلاصه فهي منتصف القطعه سي ا. صافي متفقين؟ فهي منتصف القطعه سي ا. اذا تنقول في هذه الحاله ان بي راه منتصف ماذا؟ سي ا. لاحظتوا دابا؟ دونك هي تتكون هي ميدو دو سيغمون سي ا. دونك هاد بعض الاستنتاجات لي بوسيبل يتحققوا في الامتحان الوطني. اذا خاص التلميذ ضروري يخدم هاد الشيء اللي تستنتجو، يعني فقط راه كانت شي عندنا في المعطى السابق وغير استنتجنا منه هاد المعلومات اللي هي نقاط مستقيميه واستنتجنا منه ماذا؟ منتصف قطعه. اذا سالينا البارتي اللي خاصه بالتحاكي او لا رومونتي سو. غنشوفو دابا البارتي اللي خاصه بالروتاسيون او لا الدوران ان شاء الله في الفيديو المولي. تعالوا نشوفو.